حبيت ممثلة او فنانة ورفضتك، وكان اكو سد عاطفي بيناتكم في مرحلة ما؟ نعم. اي حبيتها، فنانة موجودة، بس تقولي لي من هي؟ ما اقول لك فنانة موجودة على قيد الحياة ما زالت ومتالقه دائما. يعني الحب شيء جميل. على من طرف واحد كان؟ على ان اكون صادق، ما يعني ما صار لقاء، ما صار مفاتحه بالحب بيني ما صار فرصة انه تحكي لها وتعبر لها؟ لا، الخطوة راسا، يعني راسا قفزت للباب. رحت خطبت؟ راسا خطبت. هيك واثق من نفسك؟ اي، لكن تحب نفسك هواي؟ جتني الصدمة. احب نفسي اذا كنت استطيع ان اقدم ما بنفسي للناس. احب نفسي، مو غرور. بس مو غرور. مو غرور، لا. وجاك الرفض؟ جاني الرفض، والرفض شنو كان؟ شنو كان؟ اللي شنو سببه؟ سبب لي عقده. إيه؟ انه بابا تيش تتزوجين هذا؟ ما عنده شهادة. شفت شلون؟ هذا جرح اخر. ما عندي شهادة. حاولت مرة ثانية؟ حاولت، لا لا لا، خلاص انا اطرق الباب مرة واحدة. واذا انسد بوجهك؟ اروح على باب اخرى. بعدك تحبها؟ مو على مستوى العاطفة، على مستوى العمل. اما الان لا. بعد ماكو ولا باب. بس باب الله. ونعم بالله. باب الله دائما نطرقها، والله سبحانه وتعالى مستجيب، يفتح لك ألف باب لكل طرقه. نعم. بعدك تحبها؟ تحس نفسك بعدك تحبها؟ لو تحس انه هذيك مرحلة يعني جو فيلق من الحب. جت زوجتي وجت رضاب ونبض وعذوبه ومحمد واحمد وعلي، الله يحفظهم، ولا كلهم عوضوا عني الله يحفظهم، ولا يتعوض. ورا الاولاد شنو صار؟ اول مرة ثلاث بنات، وبعدين 3 ولد. وهسه اكو احفاد؟ هسه ما ادري والله، لازم نرجع من البيت اتاكد. طبعا عندي احفاد كثير، يعني من الكبيرة عندي بنات 2، عندي ماسه وملاك، الله يحفظهم. من الوسطانيه عندها 5، من الاصغر عندها 2. ايش قد يحبون جدهم؟ واني يعني انزل مستواهم باللعب هاي، لانه كنت فاقد هذا الحنان. الله، يعني فاقد انه يجوني يلاعبوني ويشيلوني. فتحبهم بمبالغه؟ لا، هو هذا حتى تعوضهم اللي انت خسرته؟ لا لا، حب فطري. هو ما مفروض علي انا امثل دور الجد واحبهم، هو فشي بالداخل. يعني من اجي من برا هاي ماسه تتلقاني نروح للاسواق هاي دائما، فاقول لها ايه رغم تعبي، اقول لها ايه اخذها للاسواق اشتري لها. هذا مو فريضة دا اديها، لا، شيء بالقلب، هو القلب يدفعني ان اروح.